بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السيد الرئيس المحترم، السيدات والسادة النواب المحترمون، السيد الوزير المحترم، يطيب لي أن أتناول الكلمة في هذه الجلسة العامة باسم فريق التجمع الوطني للأحرار لمناقشة تقرير المجلس الأعلى للحسابات بخصوص التعليم. ولا يمكننا كفريق سوى التنويه بهذا التفاعل المؤسساتي السنوي. كما أغتنم الفرصة هنا لننوه كفريق بنساء ورجال التعليم لما يقدمونه من خدمات جليلة للوطن وبتضحياتهم في خدمة الناشئة، خاصة الذين يشتغلون في ظروف صعبة بالمناطق النائية والقروية. كما لا ينبغي أن ننسى المساهمة المتميزة لرجال ونساء التعليم في القطاع العمومي خلال الأوقات الصعبة التي غطاها تقرير المجلس الأعلى للحسابات. بالإضافة إلى ذلك فإننا ننوه بفتح وزارتكم لعدد من الملفات التي ظلت عالقة لعقود، ومنها مراجعة النظام الأساسي كمدخل لحل المشاكل العالقة لأطر الأكاديميات، وذلك بعد الاستجابة لجل المطالب السابقة كالمعاشات والانتقال بين الجهات. السيد الوزير المحترم، بغض النظر عن ملاحظات المجلس الأعلى للحسابات، فالجميع اليوم يقر بأن منظومتنا التعليمية تعاني من اختلالات بنيوية وهيكلية. مشكلة تعليمنا مرتبطة أولا وقبل كل شيء بفلسفة التعليم، فطريقة التدريس ونوعية المناهج في مدارسنا لا تسمح بإفساح المجال للتلميذ لبناء شخصيته المعرفية، ووضعية وسمعة الأستاذ تعرضت لكثير من الانجراف الذاتي والموضوعي، والإدارة المدرسية أصابها ما أصاب الإدارة العمومية من تراجع وتخبط. حضرات السيدات والسادة، يقف تعليمنا انطلاقا من الموسم المقبل بعد سنتين من الإعداد والتشخيص والتحضير الجيد على باب انطلاق إصلاحات حقيقية وفعلية وملموسة. فقد قررت الدولة بكل مؤسساتها السيادية وعلى رأسها جلالة الملك حفظه الله وضع رؤية استراتيجية للإصلاح التعليمي، وتبنت قانون إطار للتربية والتكوين، وتم التوافق على مخرجات النموذج التنموي في شقه المتعلق بالإصلاح التعليمي، وتم التصويت على البرنامج الحكومي الذي يتضمن إصلاحا جوهريا للمنظومة التعليمية. لذلك لم يعد هناك مجال للانتظار والتردد. السيد الوزير المحترم، لا ينبغي تجاهل ما أوصى به تقرير المجلس على الحسابات الذي نناقشه اليوم، خصوصا فيما يتعلق به: أولا، العمل على الإدماج التدريسي لنمط التعليم عن بعد في المنظومة التعليمية الوطنية. ثانيا، وضع مخطط الاستمرارية البيداغوجية جاهز لمواجهة الأزمات المحتملة من قبيل جائحة كوفيد-19 حتى لا يتم تسجيل تفاوتات مهمة على مستوى استفادة المستهدفين من هذا النمط، حيث كانت الاستفادة محدودة في العالم القروي والأحياء الحضرية الهامشية. ثالثا، ضمان كفاية الموارد البشرية والوسائل الديداكتيكية المتاحة للمراكز الجهوية لمهن التربية والتكوين، وتفادي كل النقائص التي تتعلق بمضمون البرنامج التكويني وغلافه الزمني وجانبه العملي. رابعا، تحقيق الجودة والإنصاف والعدالة المجالية، وهنا نلتمس منكم السيد الوزير إلى عناية كبيرة للنقل المدرسي بالوسط القروي. في ختام كلمتي أود أن أقول إننا نثق فيكم السيد الوزير للقيام بالإصلاحات المطلوبة التي من شأنها أن تخرج تعليمنا من النفق المظلم الذي يعيش فيه منذ سنوات. فقد آن الأوان لينعم كل المغاربة بمدرسة الجودة للجميع، وبناء المجتمع الذي نريد، والإنسان الذي نريد، والقيم التي نريد أن نمشي على خطاها جميعا. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شكرا.